واش جماعه، معكم لامين. ال demi-finale كانت القلب تخرجها شريكي، القلب تخرجها، ما كانش راح تكون aussi حلوة كيما كانت، aussi شابه كيما كانت. راني نحكي على la victoire لو كان ماشي 18 دقيقة اللي زادها l'arbitre، تزيد لك stress يا جدك. وشنو هذا؟ 18 دقيقة تاع وقت بدل الضائع. تاريخ كره القدم جاب لي ربي صرات غير زوج خطرات وين فاتت 18 دقيقة تاع الوقت بدل الضايع. خطره واقيلا لحقت 44 دقيقة على جال راح تريسيتي، خطره واحدة اخرى واقيلا 22 دقيقة الثاني نفس السبب. بصح واقيلا ولا مانيش غلط، اول خطره في تاريخ كره القدم وين 18 دقيقة وقت بدل ضائع sans problème، بلا حتى problème ما صرا في ال terrain. mais بصح incroyable يا جدك، malgré tout ça وزاد لهم 9 دقائق وزاد ساعة واحدة اخرى فوقها باش يزيدوا يماركيو deuxième ويربحوا زعما. ولكن مع الاخير بلايلي قال لهم non، ما خرجنا قلبنا في البينالتي، راطاها من بعد ماركاها 2 secondes موراها. على كل حال، ردة الفعل تاعي انا live سجلتها في انستغرام في les stories، link in description. بصح هاي كيفاش كانت، وشوفوا ال hype والشعب كيفاش كان يعيط. en même temps في الماتش صراو des actions incroyables، surtout في début تاع الماتش. عندك مبولحي، سبحان الله، شاهد مبولحي عصى ابوه فحوله الله الى محرز. ليك ليك ليك، روح شبك مسكين ولا يطير ال joueur القطري هذاك. واش مبولحي، واش مبولحي حبي يولي joueur. حبيت انا تاني، كان تاني شاف بلايلي يسقي لهم بزاف. انا تانيك en parlant de الساقيات تاع بلايلي يا خو incroyable. هاك هاك، ليك ليك، يرحم باباك، راح واحد دير خمسة ساقيات واقيل في الماتش. ليك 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 ليك، زوج، روح يا خو ذاك اللاعب شحال هايل. ثلاثة، روح جدك. بعد البينالتي الرابعة ما وراوهاش. شحال سقى لهم خطرة؟ 16 خطرة. ليك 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 شريكي ليك، عجبني كي صوتها ثانيك فوق، صوت على l'arbitre direct مع البوش. ساقيت بلايلي كان يلعب شغل يلعب في الحومه يا جدك. ما هذا اسمح لي، match hype بزاف la finale. على كل حال، نهار السبت ان شاء الله مع تونس راح تكون finale اقل ما يقال عنها صعبه. على كل حال، تونس جازت la finale مع مصر وكان ماتش صعيب vraiment، بصح لعبوا مليح بزاف تونس في ال demi-finale. j'espère نديروا حاجة خشينه parce que الكاس راهي لينا. خلينا bon ما نهضرش بزاف، mais ان شاء الله نزيدو نمسحوهم تانيك. وراك تعرف بلايلي. ليك par exemple هذا الفيديو، ليك هذا، هادو ما فين يقول لك مبولحي ما يفرحش. ليك سيدو يعيط، ليك شو يضبح سيدو. مبولحي ما يفرحش مع l'équipe، مسكين حزين بزاف. اركاني راه باباك راهو كي طاير بالفرحه هنايا. ما نحبش نشوف واحد les vidéos انا في تيك توك يجوزوا عليا، هي كاين بزاف les vidéos مور chaque match ولا chaque hype هكذا، تلقى بزاف les vidéos بزاف خلوين يوريو لك highlights كذا، يوريو لك edits كذا. معليش، هذوك normal. les vidéos اللي يديروا fake news بزاف. شاهد ماذا قال بالماضي الى بوقرة عبر التليفون. حنا عبالنا بلي قالوا هكذا. شاهد مبولحي ما يديفيليش مع l'équipe nationale خاطر راهو حزين بزاف، الله غالب. بركاونا يرحم باباك، spreading fake news ولا عفايس هذوك، ولا يجبدوا عفايس من وقت واحد اخر كاع ويلصقوهم لهذا الوقت، يقول لك صراو دوكا صراو دوكا. ها بركاونا بالجياحه هذه. ولا les vidéos اللي خرجوا بزاف، bon لا علاقة بال fake news وال rumors، بصح هذوك الفكاهيين، bon chacun son humour. على كل حال، كاين اللي يضحكوهم normal، ما كاش مشكل، بصح شغل ام تكاثروا بزاف. كل ما نطلع في ال FYP يخرجوا لي هذيك: المنتخب القطري بعد الخساره، المنتخب المروكي بعد الخسارة، المنتخب الجزائري بعد الفوز، هكذا كان المنتخب. ويبداو يديروا في les blagues، واحد les blagues شوية باسلين هكذاك شايف. mais واش تحب، الشعب يدا يحب هكذاك، يديروا لهم هكذاك بصحتهم، ما كاش مشكل، لا حسد لا حسد. ليك ليك هذه الفيديو هذه، ليك ليك ال hype في ال terrain، ليك terrain، ال hype ال hype، كانت الحالة شابه بزاف في ال terrain يا جدك. en parlant de الحالة في ال terrain واحتفالات وكلش، ليك سهيلة معلم في ال terrain في les tribunes، ليك ça fait plaisir، ليك راهي تحتفل وتسيبورتي في l'équipe nationale in a cute way I guess. مشربكتها لتماك يا خو، مشربكينها كاع تزيرين تماك. شفت بزاف تزيرين شريكي في المدرجات، ça fait plaisir، ça fait بها ستاد كان يزعزع، على بها الخوف يا خو، الرعب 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 يحكمك، c'est normal. j'espère يكون hype. خشين كيما هدايا في la finale. اذا باذن الله، بحول الله، ان شاء الله درنا ماتش شباب في la finale وين كاين لقطات يستاهلوا répétition والاخر، دير عليها فيديو تكون ان شاء الله شابه بزاف ونزيد نوريكم عفايس live. Sinon قبل ما تخلص الفيديو نخليكم تشوفوا حاله ال défilé. على كل حال، انا في الطريق البارح في الليل كيفاش كنت نمشي نتمشى عند défilé، نشوفوا شوية شعب الاخر وموراها تخلص direct la vidéo هكذا. ما حبيتش نطول في هذا الفيديو بالعاني، نخلي الصح la finale، نخلي l'énergie هذه la finale. ان شاء الله نهار السبت نشوفوا واش كاين، ومن بعد بالحد الفيديو تاع الحد هي تقول لنا كلش. Sinon داك جيت في هاد la chaîne هادي غير abonne-toi، انا قريب نلحقوا 140 الف abonnés. Merci beaucoup على الدعم المتواصل، وكملوا شوفوا ال highlights راهم جايين، وهذا ما كان، سلام. ما يقدرش يطلع. المهم ربحنا. قسما بالله غير علم اوكرانيا. ما تقولهمش يا علبهمش. هذاك هو. Muchas gracias. وقاعد في يقوم كريستيانو رونالدو. Siuu.